بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آخر مرة كنا وصلنا عند إن احنا ناقشنا الإير كولد تشيلر سيستمز والووتر كولد تشيلر. المقارنة دي كانت معمولة لمشروع قائم يعني أو مشروع بتعمله دراسة، فدي كانت حاجة بنقارن فيها ما بين لو هنستخدم إير كولد تشيلر سيستم أو ووتر كولد تشيلر سيستم. فالوجه الأول من المقارنة كنا بنقول إيه المين كومبوننت بتاعت السيستم. هنا في الإير كولد عندي تشيلرات وبمبات بس، سواء البمبات دي برايمري أو برايمري وسكندري. طيب في الناحية التانية بتاعت الووتر كول هيبقى عندي التشيلرات بالبمبات بتاعتها سواء برايمري بس أو برايمري وسكندري، بالإضافة إن أنا عندي كولينج تاورز بالبمبات بتاعتها، فبالتالي عندي كومبوننت أعلى من الأول. طيب تاني حاجة كنا في حالة الإير كولد تشيلر سيستم مش محتاجين ووتر ميك اب، أو مش محتاجين خزانات مية، أو مش محتاجين معالجة المية. كل السيستم بتاع المية ده بحتاجه في الووتر كولد تشيلر سيستم علشان الكولينج تاور بتاعي بيحتاج ووتر تريتمنت وبيحتاج مية تتعوض نتيجة المية اللي بتفقد في التبخير. طيب الانستليشن بتاع الاير كولد تشيلر سيستم بتاعتي، طبعا الانستليشن لازم التشيلر بتاعي يتحط اوت دور في مكان مفتوح، في حين ان الووتر كول اقدر احطه في مكان مقفول سواء في البيزمنت او في اي دور، بس هضطر ان انا اوصل المواسير بتاعته للكولينج تاورز اللي هو ساعتها لازم يكون محطوط في مكان مفتوح. طيب التشيلر سي او بي بتاعته او الكوفيشنت اوف بيرفورمانس، الكفاءة بتاعت استهلاك الطاقة بتاعته، طبعا السلكشن ساعتها كانت تقريبا مطلعة إن الكفاءة قريبة من الضعف أو أكتر من الضعف شوية في حالة الووتر كولد تشيلر. طبعا الكباستي هنلاقي ليميتد الكباستي بتاعت الاير كولد تشيلر لغاية 500 طن بس، في حين إن أنا أقدر أوصل ل 3000 طن في الووتر كولد تشيلر. طبعا الباور كونسبشن طبعا ده ريلاتيف برضو للسي او بي او الكفاءة بتاع استهلاك الطاقة بتاعتي. الاير كولد تشيلر سيستم بيستهلك 1.5 كيلو وات كهرباء لكل طن تبريد، في حين الووتر كولد تشيلر سيستم يستهلك 85% بس، وفي حاجات طبعا بتستهلك اقل ممكن توصل ل 65%. طيب الاوبريشن والمينتنس كوست بتاعت الاير كولد تشيلر طبعا اقل كتير من الووتر كولد. الووتر كولد بيبقى فيه كوست عاليه للاوبريشن والمينتنس نتيجه ان الكولينج تاورز بتبقى حاجه مفتوحه ومعرضه لميه كتير وتبخير، فبيحصل فيها مشاكل كتير. اللايف تايم او expected لايف تايم بالنسبه للاير كولد تشيلر سيستم من 15 ل 20 سنه، في حين ان الووتر كولد تشيلر سيستم بيوصل لغايه 30 سنه، من 20 ل 30 سنه. طيب الخلاصه كده عشان وانت بتعمل دراسة تقدر تقارن ما بينهم، ان الاير كولد تشيلر سيستم بتاعي lower installed cost، الكوست اللي انا بستهلكها في الاول او بدفعها في الاول اقل. عندي quicker availability، لو انت عندك التشيلر هنا بيقوم اسرع كتير قوي، لان هو تشيلر بس مش موجود بالكولينج تاور. هنا لازم تستنى الكولينج تاور يشتغل مع التشيلر، فبالتالي ان انت لو مربوط على حاجه فيها emergency او تحتاجه يقوم بسرعه، الاير كولد تشيلر سيستم هو اللي بيقوم بسرعه. طبعا ما عنديش كولينج تاور او كوندنسر بامبز، فبالتالي وفرت الايكويبمنت دي كلها، ودي اللي مأثرة معايا في الانيشال كوست. طبعا عندي المينتنس اقل ومش محتاج ميكانيكال رومز جوه المبنى، وبالتالي الايكويبمنت عموما بتاعتي بتاخد مكان اقل. طيب الووتر كول طبعا هاير افشنسي، ان انا عندي افشنسي اعلى في استهلاك الطاقه، طبعا واضح في السي او دي والكيلو وات بير طن. وعندي سيلكشنز، اقدر اعمل سيلكشنز حاجات لارج سايز، مقاسات كبيره، فبالتالي اقدر اقلل عدد الايكويبمنت بتاعتي. اقدر احط الشيرز بتاعتي في مكان مقفول او متغطي عليه، فبالتالي بتديني مساحه ان انا يبقى عندي لونجر لايف للايكويبمنت بتاعتي او للسيستم بتاعتي. طيب دي كانت مقارنه مختصره ما بينهم، بحيث لو انت بتبدا مشروع وعايز تحاول تختار ما بينهم، يعني دي مقارنه مختصره. شكرا. سلام.